كيفك؟ منيحة. كيف وعيتي؟ بصعوبة. كيف نمتي؟ مأخر. وين قضيتي راس السنة الماضية؟ بمرمخايل. جبل أو بحر؟ بحر. أحلى سنة عشتيها؟ عشت كتير سنين حلوة. أحلى غنية سمعتيها هالسنة؟ كتار، long playlist. أحلى فيلم حضرتيه؟ بفتكر آخر فيلم حضرته Bohemian Rhapsody. معلومة جديدة تعلمتيها؟ Know your worth، عرف قيمتك. أحلى محل زرتيه بال 2018؟ مراكش. Cats or dogs؟ Dogs. Hi Tyson. بتعايدي مع أصحابك ولا أهلك؟ مع الاثنين، أصحابي وأهلي. صيف ولا شتاء؟ أكيد صيف. نبيد أحمر ولا أبيض؟ أبيض بالصيف، أحمر بالشتاء. Marron glacé ولا bûche de Noël؟ ما بيعنوا لي اثنيناتهم. شو حتلبسي الليلة؟ بفتكر نقيت. زهقتك؟ لا بس لازم امشي. تحي هديتك وعادي اللي بقلبها. ما بفرجيكم الصورة بقلبها. Okay. عادي. I love you. Merry Christmas. Happy New Year. I wish you all the best. و all the health and happiness. ولكم انتم كمان. Thanks for coming by. بحبكم كثير. Merry Christmas guys. Happy New Year. ان شاء الله تكون سنة حلوة على الجميع. Bye.